في هذا الفيديو إن شاء الله أشرح كيفية إزاي إنك أنت تحسن من أي رسم UML diagrams، وكذلك كيف تسرع من اللي هي الرسومات بتاعتك من خلال اللي هو الايديت. في امر هنا في الايديت اللي هو اسمه دبليكيت، وده بيستخدم لدبليكيت اوبجكت. بدل ما تعمل كوبي وبيست انت بتعمل دبليكيت او كنترول دي. ايضا من خلال اللي هي الاوبجكت هنشوف ازاي نستخدم، بتفيدنا السند باك والسند فرونت والسند باكورد والبرينج باكورد واللي هي الجروب والانجروب والالاينمنت. الاوامر دي كلها بتساعدنا ان احنا نحسن في الرسم بتاعنا ونسبيد اب اللي هو الدروينج. في نقطة تانية احب اشرحها وابينها لحضراتكم، اللي هي لو احنا خدنا رسم زي ده كده اللي هو علمنا على اليوز كيز اللي هي الاكتور ده وجينا رسمناه هنا. فبالنسبة للاكتور ده اللي انا احب اوضحه واللي هو باين قدامنا هنا اللي هو الكروسز دي. الكروسز ديت مهمة جدا، الكروسز دي، لأن الكروسز ديت لما تيجي ترسم وكده بنستخدمها علشان نقدر نحرك الأوبجكت كلها مع بعض. فمثلا عندنا هنعمل احنا رسمة ليوز كيس دايجرام. هنروح نجيب اليوز كيس ديت من هنا كده، نعلم عليها ونكتب نديها فور اكزامبل انسيرت بن، وبعدين تخرج منها. ايضا اليوز كيس ديت زي ما انت شايف فيها برضو كروسز ديت مهمه جدا اللي هي الكروسز ديت. طيب انا خرجت من هذا الاوبجكت اهو وعايز اسرع الرسم بتاعي، يعني بس عشان نختصر الموضوعات يعني. فهروح اعلم على اللي هي الاوبجكت ده كده واروح على ايديت اهو، فهلاقي ان الدبليكيت بتاعتي تفاعلت واضغط عليها دبليكيت، فبقت هنا هي اللي هي الدبليكيت بدل ما اعمل كوبي وبيست وكده هو تاني. وبعدين اجي اعمل ديليت للاسم اللي موجود هنا ده، وليكن مثلا اكتب ويزدرو كاش برضو، عشان ان انا يعني استخدم اللي هو دبليكيت لازم اخرج من دي واعلم عليها، يعني لان هي متعلم عليها بالاصفر دلوقتي، فهخرج منها وارجع تاني اعلم عليها وبعدين اعمل دبليكيت لانذر اوبجكت من من هنا كده من ايديت اهو، فجاب لي اللي هي واحده تانية وهي موجود ومتعلم عليها بالاصفر. اغير اسمها ديت كانت وزرو، اعمل ديبوزيت فاندز لغايه كده. ده كده جميل، خرجت منهم. دلوقتي انا عايز اعمل الاينمنت للمجموعه ديت كلها، هعلم عليها وبعدين اضغط على مفتاح شيفت وبعمل بريس، ومع شيفت وبريس علمت عليهم كلهم كده، واجي على الاوبجكت واروح للالاينمنت. في هنا عندنا الاين زي ما في ليفت سنتر رايت زي ما انت عايز يعني او كده اللي هي دول، فهاجي اعمل لهم الاينمنت ليفت فكلهم بقوا الاينمنت ليفت. في حاجه ثانيه برضه وهم متعلم عليهم كده، اروح لاوبجكت ثاني واجي على الاينمنت، خليك معايا، وبالنسبه للالاينمنت واروح على ستاك ده رصهم تحت بعض. شايف بقى في اللي هم اتعلم عليهم بره كده، فبقوا بالشكل اللي هو كويس ان انا اعمل لهم الاينمنت ليفت وكلهم في مساحه ومسافه صغيره السيستم هو اللي ظبطهم. في جزئيه ثانيه بقى، ما طبعا دول كلهم لو انت عايز كده، لو انت حركتهم هيبقوا فرد، يعني مثلا ممكن ان هو ده يتحرك كده لوحده وده مش مطلوب. انا ارجعه تاني، اعمل اندو عشان ارجعه تاني. فايه اللي انا اعمله دلوقتي؟ اعمل شيفت تاني واعلم عليهم وكده اهوت، وبعدين اروح على اللي هو الاوبجكت واعمل جروب. فزي ما شايفين بقت التعليمه بقى كلهم الماركس دي بقت كلها اللي هي اوت سايد. لو انت جيت برضه عملت بريس وعلمت عليهم كده، شايف كلهم بيتحركوا مع بعض. طبعا انت ممكن برضه تعمل معاهم اللي انت، لان انت عملت ده جروب، ممكن تعمل برضه تعمل شيفت وتعلم على الاكتور ده اهو وتعمل جروب من اوبجكت اللي هي شايفين الماركس اللي اتعلمت بقت كلها اوت سايد. يعني معنى ذلك ان انت لو عملت بريس ممكن تحرك كل ده تجيبه في اي مكان اللي انت عايزه. طبيعي ان انت لو عايز تفك الجروبس ديت هتروح على الاوبجكت
وتعمل انجروب وتبتدي تشتغل زي ما انت عايز، بس عشان اللي هي الفتره بتاعت اللي هي الفيديو ما يكونش يعني. طيب ايه اللي انا هعمله بقى تاني دلوقتي؟ ان انا هروح اجيب اللي هي سهم من هنا كده واعلم عليه، وبعدين طبعا اليوز كيس بيبقى الارز، يعني ايه الارز ده حاجه باي دايركشنال، فهنا اجيب البروبرتيز بتاعته، وبعدين واجي في البروبرتيز هنا اللاين ستايل اخليه زي ما هو، الستارت ارو زي ما هو، والاند ارو اشيل هذا السهم كده، وبعدين اقول له ايه اوكي او ابلاي اوكي. ارجع تاني للرسم بتاعي اهو، والرسم اتعلم عليه بالاخضر كده، اعلم على النهايه بتاعته كده بريس واكبره شويه، وبعدين لاحظ خد بالك من النقاط ديت والخطوه اللي انا هعملها، ان كل واحد من دول عليه ستار هنا اللي انا هعملها دي، فانا اعلم على ده على الطرف اللي هو البدايه ده، واجيبه هنا كده، واجيبه في الحته ديت هنا كده كده بقى تمام. طالما انت شفت الاحمر مع الاخضر اللي هو ده، فاصبح دول كانهم ايه يتحركوا مع بعض، يعني انت لو حركت هذا الاكتور كده شايف لو حركت، لان دول كانوا جروب مظبوط بقى، كل يعني اللاين ده من الطرف بتاعه ده. طيب اجي هنا برضو اعلم على اللاين بس، واجي على النهايه بتاعته وامسكه من النهايه بتاعته، لازم امسكه من النهايه بتاعته، ولازم اتني ماشي بيها لغايه ما اعلم على تمام كده، يعني بقى اصبح دول كلهم كده مع بعض، اللي هو لو انت حتى جيت يعني تحرك مثلا علمت على اي واحد من، هو ده مش جروب، يعني اصبح اللي هو الخط ده مش جروب لوحده، لو انت علمت عليه كده ووقفت عليه هو في النص وحركته هيتحرك لوحده لان مش جروب معاه. نرجع نرجعه تاني كده لغايه ما يعلم نشوف كده، نيجي على الطرف ده لازم يتعلم زي ما انا وضحت قبل كده اهو، لا لازم يظهر بالاحمر زي هنا كده، وارجع تاني اشوف هنا ايه اللي تم هنا على ان هو اللاين، واجيب في الطرف ده كده واعلم عليه، واجيب ايه طبعا انا ايه الخط لما شايف انا بتحكم فيه ممكن يروح في اي حته ثانيه، بس هتم عامل بريسنج عليه لغايه ما هنا ايه في يظهر بالاحمر تمام كده. اجي على برضه نفس الخط كده، ممكن ان انا وهو متعلم عليه اعمل عليه جروب، يعني اعمل مع الثاني ده جروب اللي هو، بس انا استنى لما اخلص الرسمه بتاعتي. هنا دلوقتي اعمل هنا كده اعلم عليه زي ما هو متعلم على اللاين ده كده، وبعدين اروح تاني على ايديت واعمل دبليكيت، اجيب منه خطين كمان اللي هو دبليكيت ادي خط اهو، وبعدين ايديت مره تانيه واعمل ايه دبليكيت. فاجي هنا على الخط ده صحيح هو على الرسم واعلم عليه، اجي من البدايه بتاعته هنا واعلم عليه بحيث ان انا احركه، واجي على الستار اللي هي الكروس اهي لازم اللي هو يشتغل تمام كده، وبعدين اجي على النهايه بتاعته واعلم عليها وادخلها على، شايفين هو الخط جرى على كده، بس انا لازم هدور على الستار اللي هي موجوده هنا بحيث ان هو ايه تمام كده. اجي على الخط اللي هو الاخير ده واوصله اعلم عليه، واجي على نهايته واروح واصل بها على الستار اللي كانت مع دول كلهم بحيث لما يظهر الشكل الاحمر اهو، وبعدين اجي على النهايه بتاعته واعلم عليها. ما تخافش هو اتحرك هنا، بس انت طول ما انت ماسكه هيجي لك وتحركه على الستار دي. انا اعمل ايه دلوقتي؟ يعني عايز اخلي الشكل ده كله جروب واحد، فاجي انت لو علمت على الاكتور ده، لو علمنا على الاكتور ده ظهرت الجروب الاولانيه، واعمل شيفت واعلم على الخط ده وشيفت برضه والخط ده والخط الثاني ده والخط اللي هي المستقيم ده الارو ده كده تمام، واروح على اللي هي الاوبجكت واعمل ايه جروب اهي، حتى ظهرت لي تفاعلت اللي هي وادي جروب. دلوقتي بقى كل ده جروب، لو انت خرجت وعلمت عليهم فاصبح ان الرسم بتاعك كله يتحرك كله ايه مع بعضه اهو، اللي هو انا واقف هنا بس على واحد ونعلم عليه بحيث هم تشوف الرسم بتاعك بقى كله ايه كتله واحده ما تخافش منه. في جزئيه ثانيه عايز ابينها لك، اللي هي لو جينا ان احنا نعمل اللي هو انتوا عارفين ان الانسيرت وديت بتاعت اللي هي الاي تي ام، ان ديت سب سيستم من الاي تي ام، فانا هاجي هنا واجيب اللي هو ارسم مستطيل كده، واخد هذا المستطيل اكبره اهو. فايه المستطيل ده بقى؟ ده رامي على اللي هو اللي هي
اليوز كيسز اللي ورا. فانا اعمل ايه في الحاله دي؟ زي ما هو كده هو باين، اروح على اوبجكت واخلي اللي هو الرسمه ديت اقول له سند باك اهي. لما عملت اللي هي سند باك ظهر لي اللي هي الرسمه بتاعتي على اللي هي في الفرونت. اظن واضح اللي هي الحته دي. بعد كده زي ما هو ديت متعلم عليها كده، اجي على اي جسم من اللي انا كنت عامله كده واعمل اللي هو شيفت واعلم عليه، واعمل شيفت واعلم عليه اهو عشان يبقوا كلهم مع بعض. وبعدين اروح تاني ايه طالع على اوبجكت واعمل لهم ايه جروب اهو. ده جروب زي ما انت شايف دلوقتي. اصبح ان اللي هو الرسم بتاعك ده كل ده الرسم الجميل ده ان هو ايه ان انت ممكن تحركه كله مع بعض. فمجموعة من الاوامر البسيطة ان انا اصبحنا في رسم ممكن انك انت تتحكم فيه وتوديه في اي مكان. عايز الرسم ده بقى انك انت هتيجي على فايل فور اكزامبل مثلا وتعمل له اكسبورت كصورة او تسيب از او زي ما انت عايز يعني. فارجو ان يكون هذا الفيديو البسيط مفيد لحضراتكم وشكرا جزيلا.